شراكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وكامل بخير. وانتم تشوفوا فيديو جيتكم دونز نيفال فيديو. لا فيديو تاع اليوم معنيش موفا لكم من قبل، سي لا بروميير فوا اللي راح نشارك فيكم معاكم سلسله من جهازي. حمدا ندير سلسله جهاز العروس. بديت باول حاجه اللي هي الاحذيه. سبب اللي راح ندير في جهازي قادر نزيد قادر ما نزيد، سا ديبون. انا حنيتكم اللي عندي واللي كنت شريت راني مبارطاجي معكم في الانستغرام اللي تلقاوه في لاباغ دانفو. كليكيو على لو لين تروحوا ديريكتومون عندي. خرج الصوت هذا ازعاج. المهم قلت لكم دوكا نبدا نبارطاجي معكم اسمع واش عندي، ولا كنزيد كيما قلت لكم تلقاوه في الانستغرام تاعي. ودوكا نبداو في لا فيديو تاعنا. فوالا نبداو باي اول حاجه اللي هي صبابط تاع العرس. يا ربي، ونعطيكم معاهم لي بري لي شفيت ليه، يعني نعطيكم البري تاعو اللي ما شفيتش الله غالب. فوالا هذا تاع العرس كيما كنتو تشوفوا. هذا جبتو تاع تصديره، جبتو في البرونز. فيه هذه الشجره هذه من الله راك كي شغل شجره كي شغل وهذه فيها من هكا طايحين. سمحوا لي على صوتي راني بزاف مقريبيه راني في حاله صبالي ديكم الفيديو هذا فوق طاقتي. فوالا شريتو البري تاعو 380. هاي 380 بري تاعو. فوالا بيسك تاع الايكوي يكون 200 وحاجه، وتاع هذا اللي يكون الطانو تاعو مارطو يكون 380 400. فوالا شفت هذا في البرونز. هذو لي موطار مزعجين والله نقلكم. فوالا كما راكم تشوفوا هذا جو بونس شفتوه معايا من قبل تاع لبستو في الخطبه تاعي. كنت كان عندي من قبل ولبستو وكاني مخبياتو مانيش نلبس فيه. فوالا تجي من ترونسبارون. الطون تاعو ايكوي بزاف يغلب صح. البري تاعو والله ما شفيت 320 340 حاجه كيما هكا. ما شفيتش عليه بيان باسكو عندي بزاف ملي شريتو. فوالا كيفاش يجي هكا الطون تاعو. واش نقولكم هذا شغلني ماشيه واقفه على مسلاني اخا يقتل. شتي كي نحياك ما با ساعه نموت يتعب صح. وهذا شريته مع واحد الانصوب لك كلاسيك راح نديرو معاه. لا فيديو اللي فات خديتكم بصح شتو البلون شتو هذا باقي هذاك بلوناج وهذا بلون صال. مي قلت نكاسيه معاه وفرات. فوالا انا كنت نلبسو مع كلاسيك ومع لا روب دو ماري تاعي. انا كنت مولا نلبس اديداس مي قلت مادام هذا نلبس هذا بس موش عادي بزاف ما يتعبنيش نلبس هذا. مالغري راجلي موش قصر عليا طويل عليها بزاف مي قلت بغيت حاجه هكا بلا باش ما تعبنيش وما هكا اونكا نجي هابطه في سكيت ولا طالعه في سكيت ما تجيش على وجهي هذا هو اللي درت له حسابه. وقلت نلبس هذا معه وفرات. هذا البري تاعو 320 شريته. وهذه البجامق هذا ولا لي صابو هذو راهم طوندونس كيما راكم على بالكم. شريته ب150. شريته في البلون ماش حكيتي مع البلون بصح انا كي راكم دوك تشوفوا اسمها الحوايج اللي عندي تلقاو يا البلون يا الغوز يا البرونز يا النوار برك ما تلقاوش الالوان الاخرين وهذه صنداله كيما قلت لكم كاينين اخرين شاركتهم معكم في الانستغرام تاعي اللي تلقاوه في لاباغ دانفو. فوالا هذه جايه هكا طانو تحتي طانو تاعها هكا عريض ما تعبش وجاي من هكا بالسبتات بزاف يلبسها كلاس وباهيه تبل. انا هذيك ما شريتهاش ما صرا فيا شريتها 360. فوالا صوابتي كل بالطانو كي تجيو تشوفوا. وهذا كلاسيك وكلاسي خرج مع اي حاجه سواء تلبسيه في العرس سواء تلبسيه كي كتكون عندك خرجه هكا حد مثلا تباركي ولا تبغي تخرجي به برا تسمنتي واش بغيتي. كلاسي وجاي بزاف كلاس الطونو تاعو ما يتعبش جاي اسمه عريض. شريتو البري تاعو 360.
جو بونس يا 360 350 البري تاعو. وكيعد هذه بوانتور كبيره عليا. شريت هذا الفراش هذا من فرنسي باه شويه يضيق لي في الصباط كي نلبسو يجي قدي، باسكو ما لقيت هذا هو الاخر وما لقيتش البوانتور اللي قدي. قلت والله ندي شفت البوانتور مش قدي نشيلو باك الفراش وصاي. هذا كما قلت شفتو 350 و 360 والله مانيش عارفه بيان. وهذا خلي موطر هذا هروحو ندورو في بلاصه واحده اخرى والله. وهذا شاركت معكم في الانستغرام حتى هو البوت هذا بزاف باهي بزاف كلاس ولا كولور تاعو كيعجبني بزاف. تما ما لقيتش الناس بزاف لابسينها وعجبني بزاف مالغري تما طانو حتى هو كما قلت لكم صوبت كل طانو. قلت لا غير نشريه شريته 420 فوالا كيفاش يجي. وهذه حتى هي دان وجايب الطانو حتى هو العريض هذا كما قلت مصابتي بكل تاع برا تاع الطانو. وجاي هذه سبت هذه هنايا مع الرجل يجي فيه لبسو بزاف باهي بزاف كلاس سورتو مع العبايات النوار تجي طوب. فوالا كيفاش يجي ومش متعب بيسك الطانو تاعو عريض كيكون ايغوي الطانو اللي يكون يغلب بصح كيكون تاعو عريض ما يتعبش. وهذا البري تاعو شفتوه 190 فوالا. وهذه بالانسياغا كما كنتم تشوفوا هذا الوقت عم يقولوا لك تما كاين تاع الترك وكاين تاع لاشين. جو بونس تاع لاشين 160 ولا 150 وتاع الترك 220. انا اشتريت تاع الترك باسكو يقولك لا ديفيرونس هنا لا سيميل تاعها كي طبقي هاك تاع الترك ما تقدريش تطبقيها وتاع لاشين دير لها برك هاك تطبق هذه لا ديفيرونس. قلت مالا نشري على 50000 نزيد مع على 50 هذه كلشي هذه ونشري حاجه مليحه خير وخير. فوالا هذه الحاجه الوحيده اللي راهي بلا لحد الان. اي فوالا هذه جو بونس شفتها في الحوايج اللي جابهم لي في الخطبه شفتها في جون مونطال باسكو ندير فاس كلاسيك في جون مونطال وجادور صبابتي فيهم هذه لا بوند هذه موت عليهم انا صبابت. فوالا وهذه شريتها 220 في هذاك الوقت ما خرجت انايا وراجلي خيرنا الحوايج شريتها نشوف عليها 220 فوالا. وهكا نبدا لكم فتاع الدار. فوالا كما قلت لكم نبدا لكم فتاع الدار. شريت هذا البشماق جاي فيه لي بير هذو شفتو واحد لاغوب تاعي فيه لي بير هذو جاي بزاف باهي بصح هذه تاعو تقتل بس دقيقه درت بها هكا شويه في الدار سيتو الدم ساحلي الدم طرت الدم صح يضرب صح هذا تاع ترونسبارون هذو بصح عجبني في لاكولير تاعو بزاف باهيه. هذا شريته 100,000 فوالا. وهذا كما راكم تشوفوا زاد هذا بابيون هذه كان في البشام لقيته كما يقولوا حبيت عجبني بزاف هذا البشماق هذا شريتو 60,000 بزاف باهي مينيون. فوالا و هذا جو بونس شفتو لبستو من قبل كي جاو دارو في قطع الشرط لبستو فوالا باش يجي في النوار. وهذه تاع جاي في الجريد بريونت تبري فوالا. هذا شريتو 120 فوالا. ودوكا تبداو تشوفوا غير الغوز والجري والنهار فوالا. هذا جادور هذا الغاز هذا ويجي فيه لبسو بزاف باهي ومش غالي كان بروموسيون هما كانوا مديرين ب100,000 وكان ردوه بروموسيون 50,000 ديتو. دي فوا كطيحي في دي زوكازيون لازم هكا تبروفيتي هذه هي فوالا كيفاش يجي
هادو اللي انا يعجبوني بالبزاف مالغي كبير عليا، مي يعجبني بزاف. راني حاشيه فيه الساشيه باه ما تروحش لا فورم تاعو. جاي في كريفات هكا كلير قريب يولي روز. شفتو واحد البيجامه هكا فوالا، شفتو ب100 الف. هذو خي كانوا واحد الوقت غاليين، كانوا 190 180 في البري تاعهم، بصح انا لقيتو ب100 الف، كانوا دايرهم دي بروموسيون فوالا. يا ربي صوتي راح من قريب هذه. اي فوالا الروز بيان سور، اللون الطاغي في جهازي. فوالا جاي هنايا فيه شويه نوار الجري. هذا شريته كيما قلت لكم، هذا شريته ب100 الف فوالا. احتوجته مع واحد البيجاما، سما كتشوفوا البيجاما تعرفوا بلي القش حتى نفس لا كولور نفس الالوان فوالا. شوف 100 الف. اي يا ربي. وهذه كلاكات سو كيوت، الارنب هذه اللي فيها كنت حنجيبها في الغوز مي ما لقيتش، جبتها في البلون فوالا. شريتها ومش غالية 40 الف هذا ما كان. وهذا شريته ماما، ما كنتش معاها، هي اللي شريته لي خيرته لي منه محلول. جاي فيه الكار هذا الجري فوالا. والله ما على بالي البري تاعو قداش شراتو فوالا. وهذا جبونس شفتوه كي لبستوه في نهار الفاتحه تاعي في المارو، توا محلول منه هكا فوالا. هذا شريته يا ربي شحال 50 الف فوالا. وهذا كنت باغيه البلون هذا، هذه لابوانتور كبيره عليا بيسك انا كنت باغيه هذا بلون هذا بلون. انا لقيت البلون هذا في المارون لقيتو قدي، بس انا بغيتهم في زوج بلون، قلت مالا نديه بيسكو تاع الدار نورمال نديه فرات. شريته حتى هو ب50 الف فوالا. بزاف باهي، لا بالي نعرف نشري. اي فوالا. هذا اللي جابوه لي دار عجوزتي في مهبة المولد، سو كيوت بهاد الودنين هادو. عجبني بالبزاف هذا والله محلول منه، لابير تاعو بزاف باهيه. اي هذا كنتو تشوفوا تقولوا هذه واش بها فردازي مي هكا يتباع جو بونس لو ستيل والله ما نعرف شو كانوا يخمموا كي كانوا يخدموا فيه، مي بزاف عجبني وباهي. صرت في هاد اليدين تاع القطه ولا كولور تاعو عندك بزاف باهيه فوالا. اي لا ديرنيير شوز هذا حتى هو شاتو لي ماما. البابوش اللي قبل شيتو ب100 الف ديزولي باك صوتي فجأة راح. شتو 100 الف. وهذاك تاع درجتي ما على باليش شحال شراوه. وهذا حتى هو شاتو لي ماما بلا ما كان على بالي، ما جبتو لي هي كنتش معاها. جي فيه هاد الودنين وهادينا بزاف كيوت، ومالغي البوانتور تاعو كبيره بصح يعجبني، او ما في البرد واحد يسخن رجليه. فوالا كيفاه جاي في الجري. وهذا هو لا فيديو تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم البنات. اذا عجبكم ما تنساوش ديروا جيم، طابوني ولا شام، تبارطاجيو لا فيديو مع كامل حباباتكم عائلتكم هكا باه نعرف اسكو عجبكم لي فيديو هذو ولا لا. وقولوا لي لا فيديو جاي واش تبغيو تشوفوا، اسكو تبغيو نديكم تاع البيجامات تاع الصيف ولا بيجامات تاع الشتاء اللي راح نديهم معايا في جهازي. قولوا لي في لي كومونتير هكا باه ديروا هكا شويه تفاعل باه نعرف اذا عجبكم لي فيديو تاعي ولا. ودوكا ما عليكم، تهلاو في رواحكم، بقاو على خير، تلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. باي باي.